para todo o resto no há nada que añadir. Verdaderamente estamos tanto cercanos que a ministra Arantxa podría hablar en mi nombre, sí. En nombre de Argelia, por favor. Sí. Para todo o resto no há nada que añadir. Verdaderamente estamos tanto cercanos que a ministra Arantxa podría hablar en mi nombre, sí. En nombre de Argelia, por favor. Sí. سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته الأصدقاء، أهلا وسهلا بكم الجنود. أخوكم مبارك المغربي كيحييكم كالعادة أينما كنتم وأينما وجدتم. الفضيحة الجديدة اللي غنتكلموا عليها اللي كتعلق بوزير الخارجية الجزائري بين قوسين وزير خارجية البوليزاريو اللي هو صبري بوقادوس أو صبري بوكرتون أو صبري بوقادوم. كلكم ربما شفتوا الفيديو ديالو والفضيحة ديالو مع وزيرة الخارجية الإسبانية غونزاليس لايا أمام كاميرا العالم، أمام الكاميرا الإسبانية. العالم يتفرج وصبري بوكرتون يعطينا الصورة الحقيقية لهذه الدولة الخرخورية، كيعطينا الصورة الحقيقية لهذه العصابة الحاكمة للدولة الجزائرية، هذه العصابة المستعمرة لقصر المرادية. أشنو وقع بوقادوم مع غونزاليس لايا؟ في واحد يعني لقاء صحفي مشترك بين وزيرة الخارجية غونزاليس لايا وبوقادوس. بوقادوس بكل وقاحة، بكل يعني انبطاح، ما يمكنش نسموها وقاحة، ما يمكنش نسموها انبطاح، ما لقيتش كي نسميها، لا حول ولا قوة إلا بالله. لكن ما تشكوا خوتي المغاربة، راه هذه هي الصورة الحقيقية لهذا النظام. بوقادوس كيقول لغونزاليس لايا نحن عندنا علاقة متقاربة وممكن لك أنك تتكلمي باسمي. كيعطي الضوء خضر إلى وزيرة الخارجية الإسبانية أنها تتكلم باسم صبري بوقادوم. الأكفس في الأمر أنه في نفس السياق كيقول لها كنعطيك الضوء خضر أنك تتكلمي باسم الدولة الجزائرية. بالله عليكم واش عمركم شفتوا شي انبطاح أكثر من هذا؟ كيقول لوزيرة الخارجية الإسبانية بكل وقاحة ممكن تتكلمي باسمه وباسم الدولة الجزائرية. إذا أنت اش كدير؟ واش هذه الدولة الجزائرية ما عندها أصل؟ واش هذه الدولة الجزائرية ما عندهاش سيادة؟ واش هذه الدولة الجزائرية ما عندها رجال اللي يتكلموا بسميتها، اللي انت كتمشي تطلب وزيرة الخارجية الإسبانية تكلم بسميتكم؟ واش هي وزيرة خارجية إسبانيا ولا وزيرة خارجية الجزائر؟ هذا الشيء كلشي علاش؟ هذا الشيء كلشي لأنها تحمل العداء للمملكة المغربية، وكما كنقولوا دائما هذا النظام المجوسي البخروبي مستعد يهبط سروالو إلى كل دولة عدوى للمملكة المغربية. يكفي أننا نشوف بأن إسبانيا اليوم في معركة دبلوماسية واقتصادية مع إسبانيا مع المغرب. كتشوفوا بوقادوم بكل انبطاح مشى واش كيضراقيها أمام الكاميرا، واش باغي يتصاحب معها وسمحوا لي على المصطلح، واش طمع فيها شي حاجة أخرى الله أعلم. لكن باش تنباطح وتعطيها الجزائر كلها بين يديها وقول لها تكلم باسم الجزائر، حنا السمع والطاعة. واش كاينه شي عبودية يا بوصباع الزرق يا شيات اكثر من هذه؟ سمع وطاعة يا غونزاليس لايا. ممكن تكلمي باسم قصر المرادية، ممكن تكلمي باسم 40 مليون جزائري، ممكن تكلمي باسم الجمهورية الديمقراطية الشعبية الجزائرية القوى الإقليمية. يا سلام يا سلام، يتوب عليك ودع أبو قادوم، يتوب عليك. هذا الشيء كله من أجل تثبيت وترسيخ العداء للدولة لأسيادكم المغاربة. ما دام هذا السيد هذا استعد أنه ينبطح ويهبط سروالو ويعطي الدولة الجزائرية هبة لإسبانيا، فما بالكم بالغاز والبترول الجزائري. هنا باش تعرفوا خوتي العزاز بأن ما نقوله دائما بأن الجزائر مستعدة تعطي بناتها، مستعدة تعطي نسائها، مستعدة تعطي، هاد المسؤولين مستعدين يعطي عيالاتهم، هاد المسؤولين مستعدين يعطوا مؤخرة ديالهم. وأعتذر إلى كل ما هو عدائي
ديال المملكه المغربيه، هذه من جهه الدوله الخرخوريه. اما من جهه الدوله الاسبانيه فهذه السياسه تثبت اليوم بان قضيه بوليزاريو هي قضيه كيستعملوها الدول الغربيه باش يقلعوا السروال للجزائر. هانتم فهمتوا اليوم علاش موجوده بوليزاريو. بوليزاريو راه ما موجوداش لا لتقرير المصير، بوليزاريو راه ما موجوده لا للاستقلال، بوليزاريو راه ما موجوده حتى حاجه، موجوده فقط انها يستعملوها الدول الغربيه باش يقلعوا ويهبطوا السروال الى الدوله الخرخوريه. واليوم راه الى شفتوهم جهلوا، لانهم شافوا بان المغرب لا يقبل هذه السياسه، المغرب لا يقبل ان يضغط عليه بهذه القصه ديال بوليزاريو. المغرب قال لهم اليوم يعني دوك المواقف الرماديه حيدوها علينا، اما ان تكونوا معنا او ضدنا، خرجوا لها نيشان. اما باش تستفزونا وتضغطوا علينا فحتى حنا عندنا باش نستفزكم وعندنا باش نضغطوا عليكم، والبادئ اظلم. اذا يا بوصباع الزرق يا صاحب القهوه الاقليميه، واش دخلت عليكم بالله متى كان للدوله الجزائريه وزاره خارجيه؟ وزاره خارجيتكم يجب تسميتها وزارة خارجية بوليزاريو، تتكلم باسم بوليزاريو. سفرائها في الدول الأوروبية تتكلم باسم بوليزاريو. من يتكلم يا ترى باسم الشعب الجزائري؟ لا أحد. من يتكلم باسم الدولة الجزائرية؟ لا أحد. بقادم حتى اليوم راه هز الرايه بيضاء وعطى الجزائر على طبق من ذهب الى غونزاليس لايا، قال لها ممكن تكلمي بسميتي ماشي مشكل، انا كنبغيك ونموت عليك، ممكن تكلمي باسم الجزائر، حنا كنحبوك ونموت عليك، وانت عارفينك كتموتي علينا حتى انت، وكتموتي على الغاز ديالنا فابور، وكتموتي على البترول فابور. وبوصباع الزرق جاي فرحان قال لك راه درنا انبوب جديد. دير انبوب جديد ودير الثالث ودير الرابع ودير الخامس، ولكن هادو راه ما تسولش فيهم. هادو يا بوصباع الزرق يا شيات، هادو ما تسولش فيهم. ملي كتشوف الجزائر اليوم خاصها 1800 اورو باش يدخل لبلادو، وتشوف العقاب والتعذيب والاغتصاب اللي كيتعرضوا ليه الجزائريين، فما تجيش تقول لي راه عندي انبوب ولا جوج ولا ثلاثه. ومن بعد هاد الانبوب اللي ما شرى لك حتى الحليب، هاد الانبوب اللي ما شرى لك حتى البطاطا، هاد الانبوب اللي ما شرى لك حتى السميده، هاد الانبوب اللي ما خلاك تلقى دراهمك اللي هما ديالك كتحطهم الصباح في البنك، كترجع غدا تزوج تجبدهم يقول لك ما كاينينش، تجي تقول لي انا فرحان به عندنا انبوب ثاني للغاز. باش نفعك يا بوصباع الزرق. هاد الانبوب الغاز بركه عليه كبرانات اللي كتعبدهم انت وكتلحس لهم الرونجيس، والجماعه المسلحه عصابات الصنادليه هما اللي كيستافدوا. وكنشوفوا ابراهيم الرخيص اليوم ملايين الدولارات للشفاء ديالو في اسبانيا، ملايين الدولارات للمحاميين اللي غادي يحاميو عليه من المصيبه اللي وقع فيها، والزوالي هو فقط حاطينه يغني. اذا مبروك عليكم هذا الانبطاح الجديد وهذه الشبهه الجديده اللي بصراحه والله ما لقيت لها تفسير. اذا لقيتوا لها انتم شي تفسير ديروها في وسائل ديروها في التعليقات، لان هذا السيد هذا مادام كيتكلم بهذه الطريقه هذه مع وزاره خارجيه اسبانيا، فهذا له معاني كثيره في هذا الصراع، معاني كثيره للمستوى الدبلوماسيه الجزائريه، معاني كثيره للنظام الجزائري، معاني كثيره للدوله الجزائريه وعلاقتها بالصراع ديال بوليزاريو. الأصدقاء، مبارك المغربي يحبكم في الله ويقول لكم إلى فضيحة جديدة، نحن وراءكم والزمن طويل. عاشت المملكة المغربية من طنجة للقويرة بقوتها الشعبية والتلاحم بين الملك والشعب والحكومة والمؤسسة الأمنية، كلنا يد واحدة للدفاع عن بلدنا. أحبكم في الله وأقول لكم إلى فيديو قريب إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.